الحيوان دارو جمعية بغا يديرو سهرة في الخارج، شكون يبغي يسوق الطيارة هو السبع دار مارش قام تعرفوا احنا غادي لبعد ولا عمل شي مخالفات البلاد يتحاكم كل رجال. عيط على الفيل قال لي انت تربص الجمهور، عيط على الغزال قال لي انت تسقب لي الناس. استنتم مزيان وصلت نطلاش ها الحيوان راكبين هذا النسر الحمار حداه، عمرك ما تقول الحمار حاشاك في الدنوم خلق الله تقول لي حاشاك انت اللي ملستيه، قول حمار حمار حاشاك لا حيوان خلقها الله حاشاك شنو حاشاك نو حمار الحمار هنا ونسر حداه. الغزاله وصلت 12 وهي تجي النسر اجا تحب النسر في الماكله قول زفا عينو قال لي بغيتك انت يا الغزاله انت بغيتك كنت حشوم عليك اجا الغزاله انت تسوي الكلام تخاص الناس تاع الحمار حتى في الكلسه قال لي انت الحمار اجا تحب قال لي قال لك النسر وهي تزيد عند السبع قالت لي شنو صرخ خسروا معايا الكلام هنا قال لها شكون قلت الحمار مع النسر عيط على الفيل حل الشرس نطلقهم يهودوا طلقهم يهودوا في السماء النسر هو يتحدى مع الحمار قال لي تعرف تطير قال لي لا قال لي شدك الفضول عندك هذيك انا عندي الجناح هذا جمل قوالبي هذه ثاني كنت واعره جمل قوالبي الشراه يقول ليه قبل ما نبعدو راني ما نحرط راه من الزوان راه نخلع عليا عيال نهرس القوامل نعد الخرفان اردني منين جتيني طير الضو يا ويجا واحد خينا من دكوالة فين يبان الجمل ما تهضر بخير عيسي قال له فين الجمل تيهضر قال له راه شحال الجمل قد القد شراه منه قال لي حد زين خرج من السوق قال له هو يفرني الجمل قال لي قبل ما نبعدو راه ما نحرط راه ما نهز هواد راه ما نلقى الغمار راه نحط الخرفان نهرس القوامل نخلع الدراري يا الدكوالين عم سيد أربعة شقوفة قال لي وليدي أنا ما شيت نحرض عليك ما شيت غير هدية لبيحة المولى إبراهيم كل عام تلدي الجمل دبر معاهم هو غير سمع غادي ذبيحة قال انحراط أما نخلع دراري أندخل سوق راسي وهاد النكتة اللي لكم قولوا الله يرحم والدي راح عندي الكلام وكل اللي حدا الكلام وين البياس الوعر المالي حتى تهديكم هاني الله يعطيكم السر الله يرحم الوالدين هذه فيها جوج بياسات هذه فيها من الاستعمار بكري كان الحاكم ما كانش العميل كان الشيخ والباشا والمقدم والحاكم النصراني هذا قايد تبصر تبصر وعنده ولده جمعة القبيلة من سخيرة جات 12 ومن تمارة 12 هي 24 شغل عند الحاكم الحاكم خرج قال لي بوجور الجمعة تبغيو قال لي نبغيو القايد ديالنا راه تبصر وين خلى ولده شي واحد يجي ما يعرف البلاد ولدو يعرف كل شيء ندير ولدو قايد شنا ليه قايد جا عند بواه قال له قايد قال لي غادي نسولك وانت واجبني قال لي لا جير عواني وجيد مدعين عنك اش دير قال نشد من الجيد ونعطي العواني قال لي علاش قال لي الجيد راه يصبر قال لي ولا فتا جا العواني جوج
قال لكم ولي يحموني